السلام عليكم ورحمة الله، bricolage يوتيوب. السلام عليكم، صحيتو الحبايب تاع يوتيوب. السلام عليكم. voilà، في الحيط هذا كان متضرر شوية، كانوا فيه des plaques هنايا، طارت منو صبيغة. كانوا deux plaques، واحدة كبيرة شوية هنايا، وحدة شوية هنا، وضربات شوية هنايا. Donc décidit باش نخدمو. Donc على بالك لو كان تبدا تتبع في حفرة، تمشي بال raclette، تقعد تتبع في حفرة، تقدر الحيط كاع تنحيلو la peinture. Donc c'est pas nécessaire يعني تبدا تتبع فيه. Donc la meilleure solution، هاد المنطقة كانت متضررة جدا جدا، شي باش قاسوها، كانت حفرة هنا، حفرة هنا، حفر صغيرة. Donc هذيك المنطقة المتضررة قطعها ب le couteau نتاع la raclette. ال carré المتضرر قطعو، قطع la peinture، c'est-à-dire تحطها هكذا وتعبز، تعبز بقوة، تحطها هكذا، تعبز بقوة ودير un carré. نفس الشيء، دير un carré. علاش؟ كي تنحي المنطقة المتضررة او عندك un repère، raclette ما تجيش تنحي لك la peinture الغير المتضررة، ما تجيش تنحيها لك. تما دير un limite، دير un stop كما يقولوا. دركا je vais l'enduire ومن بعد نصبخها، si نخرج la même couleur غير بالعقل ونصبخها. هذا فيما يخص ماكياج تاع الحيط، ماشي صبيغه، maquillage، c'est-à-dire maquillage professionnel، تماكيي الحيط بلا ما تعاود له كاع صبيغه. Voilà، وما تخليهش هكذاك متضرر، parce que الا خليته متضرر، pénétration de l'air راح يدخل، au fil des années الحيط كاع يطيح. Donc il faut mieux la traiter. À tout à l'heure، ما تكوبيش، كاين فيديو واحد اخر لاصق معاه. صح. مازال، مازال شوية، فيه بزاف الماء، donc زدلو شوية. لازم حتى يولي شغل عجينة، عجينة شغل pâte à modeler، فاهم؟ ماشي مليح ديرو جاري بزاف، ماشي تروحو مليح في الحيط. Ça va، راه مليح. هاي شوف، هاي شوف. carré هذا حكمو complet. شوية. C'est bon. نحي les traces هادوك. Les traces هادو لازم يتنحاو. نعاودو له شوية. يعطيكم الصحة، ميرسي، صحيت، السلام عليكم.